رجعنا معكم من جديد في رمضان انيس. نذكر موضوع حصتنا اليوم هو التونسي يستهلك تونسي ولا لا على طول العام ولا في رمضان. علاش ممكن في رمضان يركز اكثر على الحاجات التقليديه، الحاجات التونسيه، علاش مثلا مش على طول العام؟ بطبيعة تليفوناتكم وراكم على 71 725 الف. جاء وقت ساره الجلالي في ستاتيستا. ستاتيستا. صح شريبتك ساره. صح شريبتك انيس وصح شريبة الناس اللي قاعدين يسمعوا فينا الكل. التونسي يستهلك تونسي ولا لا؟ لا ولا هو الحق. لا ولا. donc من اول ما بدينا رمضان واول ايامات شهر رمضان والبرنامج بتاعنا حكينا في برشا مرات وفي مناسبات مختلفة على الاستهلاك. استهلاك التوانسة يتبدل من شهر لشهر، وخاصة ترتفع الوتيره توصل 34% كما حكينا برشا مرات والبارح بالضبط، مقارنة ببقية الاشهر. اما اليوم موضوعنا مغاير، نحكيو هل التوانسة يستهلكوا التونسي ولا لا. الاجابة الاولية جينا من بحث ميداني عملها المعهد التونسي للاستهلاك، وين نلقاو النتائج نتاعو تعطينا نسبة 29.5 أكاهو من التوانسة يعطيو أولوية للمنتوج التونسي، يعني ثلث متاع التوانسة أكاهو يستهلكوا تونسي أي في الاستهلاك اليومي متاعهم ويعطيو أولوية للمنتوج التونسي. نفس البحث أظهر أنه التونسي اليوم مستعد يدفع أكثر باش يشري منتوج ذو جودة خير، ونلقاو نسبة 30.7% من التوانسة اللي مستعدين يشتريوا منتوج أغلى من المنتوج المستورد فقط خاطره تونسي. يعني النسبة هذية من التوانسة 30.7 من الناس اللي يضحيوا باش يشريوا منتوج تونسي. نلقاو زادة 45.9% من التوانسة اللي ما همش مستعدين باش يدفعوا أكثر باش ياخذوا منتوج أجنبي خاطرو خير من ناحية الجودة، يعني ماذا بيهم يشريوا منتوج محلي وما يضحيوش على خاطر الجودة باش يشريوا منتوج أجنبي. وبما أنه الموضوع على الاستهلاك المحلي فإنه 35%، 85 عفوا 85% من التوانسة يتبعوا ديما المنتوج اللي يشريوه ويثبتوا قبل باش يعرفوا هل هو تونسي ولا أجنبي. و69.3 أكاهو يميزوا بين المنتوج التونسي والأجنبي بكلمة صنع في تونس، alors que 9.4% منهم يعرفوا انه ال code à barres نتاع المنتوجات التونسية تبدا ب 619. يتبعوا يعني. أي. هذا الكل. وفما منهم 69% يقولوا انه الصناعات التقليدية التونسية تتميز بجوده عالية، تجي بعدها بالضبط مواد البناء التونسية ومن بعدها الادوية محليه الصنع. هذوما الناس اللي قاعدين يتبعوا في المواد المحلية الصنع من ناحية الجودة. هذا الكل اللي النسب اللي لقيناها اليوم خرجنا بهم من دراسات قاموا بها المؤسسات التونسية من خلال عينات تمثيلية. من بعد احنا نعرفوا من التليفونات اللي باش تجينا. وكما قلت انت بالتليفونات اللي بتجينا على 71 725 الف، 71 725 الف، هل تستهلكوا تونسي؟ هل تعرفوا المنتوج التونسي؟ شنو هما les caractéristiques نتاع المنتوجات التونسية، والا علاش تفضلوا المنتوجات الاجنبية؟ على 71 725 الف. موزيكا الاخبار نرجع بعدها.